انا اتفاهم مع العراق على شنو؟ ما اتفاهم معاك غير بلغه القوة، ابي حقي وحقي تدفعه بالكامل وغصبا عليك، بالقانون وبالدستور وبسياسه القوة. من هو العراق العظيم اللي يسمونه هذا؟ إلى كل من يحاول يستفز الشعب العراقي ومن الناصرية الفيحاء، ها هنا نقول: أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار، صاير زلمة توك تطلب الدار، وين ولا يذبلك. هذا العمل برعاية منتديات البيت العراقي. ولا يذبلك دار، حجة تبني بينا فعل صاير بالانبار، حجة تبني بينا فعل صاير بالانبار، أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة انذار. ابن شمارينيت الفلشة فوقك، خلي يسمعنا زين اللي جايبه وياك. ابن شمارينيت الفلشة فوقك، خلي يسمعنا زين اللي جايبه وياك. القرعة بشعر اختها تظن تتفاهى بتها، القرعة بشعر اختها تظن تتفاهى بتها. زيناك مثل زيان الابرار، زيناك مثل زيان الابرار. صاير زلمة توك تطلب الدار، وين زبيلك ولا يذبلك دار، صاير زلمة توك تطلب الدار، وين زبيلك ولا المنتج المنفذ لهذا العمل أحمد شاكر العبودي وسلام القيسي. تبني بينا فعل صاير بالانبار، أزين شاربك لو دقة النار، أزين شاربك لو دقة النار. زعمك توك تبدر الجزيرة، قبل ليش داشتك جفت قصيرة، زعمك توك تبدر الجزيرة، قبل ليش داشتك جفت قصيرة، اوقف باوع وسيع عراق ومش بحرين، اوقف باوع وسيع عراق ومش بحرين، واذا قمنا وعلي نسويها في الشار، واذا قمنا وعلي نسويها في الشار. صاير زلمة توك تطلب بدار، وين زبيلك ولا يذبلك دار، حجة تبني بينا فعل صاير بالانبار، حجة تبني بينا فعل صاير بالانبار، أزين شاربك لو دقة النار، أزين شاربك لو دقة النار. ما اهتز ولك ما طيح نتساع، مثل عرض اختي تدري بشعر الداع. ما اهتز ولك ما طيح نتساع، مثل عرض اختي تدري بشعر القاع. لما جيت على قاعي زعل سبت الرفاعي، لما جيت على قاعي زعل سبت الرفاعي. قاموا حضرت للجيش الايقاع، قاموا حضرت للجيش الايقاع. صاير زلمة توك تطلب الدار، وين زبيلك ولا يذبلك دار، صاير زلمة توك تطلب الدار، وين زبيلك ولا يذبلك دار، حجة تبني بينا فعل صاير مونتير مرتضى الزهيري. فعل صاير بالانبار، أزين شاربك لو دقة النار، أزين شاربك لو دقة النار. من كدك على البصل وشعرها، وقبل ترجفنا ونمرق ذكرها. تمد ايدك على البصرة وشعرها، وقبل ترجفنا ونمرق ذكرها. تمد ايدك عليها وعلى ونسمع بجيها، تمد ايدك عليها وعلى ونسمع بجيها. عشان ناخذك ويدك لاهل الانبار، عشان ناخذك ويدك لاهل الانبار. أزين شاربك لو دقة انذار، أزين شاربك لو دقة.